السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وفي أحسن حال. حبيباتي الأنيقات، اليوم جبت لكم موديلات متنوعة من قنادر الدار العراس، موديلات جديدة من قنادر وفيها حتى الموديلات القديمة اللي مازالت محبوبة ديما ومطلوبة الكثير منكم. حبيباتي الأنيقات الجميلات، خليكم معايا هكذا باش تشوفوا كامل التفاصيل والموديلات. هذا الموديل البنات مخدوم من قماش بروكار، موديل simple ما فيهش بزاف السلعة ومزين غير بشوية perlage في les manches. أما هذا الموديل الجميل والأنيق مخدوم من قماش la fibre، وكما راكم تشوفوا هنا عنده un volant بال foulard ومزين aussi بال galon. أما الموديل هذا toujours في القماش la fibre، كما راكم تشوفوا simple ومخدوم غير ب le pied. هذا الموديل النايلي العراسي كما راكم تشوفوا مخدوم ب la mousseline وباللولو. تشوفوا هذا الموديل toujours مخدوم في القماش fibrane digital وبال perlage. Toujours مع القماش la fibrane digital، كما راكم تشوفوا هنا مزين بالطرز وبال perlage. الموديلات الجميلة والرائعة، هذا الموديل toujours في القماش la fibrane كما راكم تشوفوا مزين بالشبيكة وب le pied. قنادر الكتان الاخرين تقال مش تقاربوا نص نص خفاف، mais بعثت لنا انا وبناتي كما راكم تشوفوا القنادر simple. هذا الموديل toujours في القماش la fibrane digital، كما راكم تشوفوا مزين بال strass. وبال perlage. موديل عراسي، هذا الموديل simple مزين بال perlage. هذا الموديل مخدوم في القماش la viscose، مزين كما راكم تشوفوا. هذا الموديل البنات مخدوم toujours في la fibrane، كما راكم تشوفوا مخدوم بالطرز، و les manches تاعو والظهر بال pli. الموديل في القماش المنمر كما راكم تشوفوا، التزيين تاعو غير بشويه dentelle و les boutons. حبيباتي الانيقات، كما شفتوا في الفيديو موديلات جد جد رائعة. هذا الموديل مخدوم غير بال caron، و les manches تاعو كما تشوفوا croisé، modèle simple. شوفوا هذا ال style الجديد في القبايلي، مخدوم غير في الساتان بالقماش تاع الثليجه وبالزيكزاك. الى اللقاء، خليكم تشوفوا كامل الموديلات اللي جبتها لكم، ونقول لكم فرجه ممتعه. ما تنساوش بارطاجيو القناه، قناتكم اميره ديزاد للموديلات مع احبابكم واصحابكم، ونقول لكم مع السلامه في الفيديو الجاي باذن الله.